Salam alaikum. D'abord, on va voir les différentes expressions du vecteur position OM. Donc, les différentes expressions du vecteur position OM. Yani, chauffe. On va voir d'autres expressions en fonction des coordonnées cartésiennes, en fonction des coordonnées cylindriques. Là, on a déjà les coordonnées. Donc, presque طرب لأنه OM qui يساوي R ER. ياك؟ دابا اش غادي نمثل؟ دابا غادي نحاول نمثل ليك يعني خاصك دابا عافاك تخيل معايا مزيان لي شوز لأنه غادي نحاول نمثل واحد الحاجة في لو بلون تاع هاد الورقة هادي باش نكونو على راحتنا. غادي نهزو ورقة جديدة وغادي نكتب هنايا كأنه او ام كيساوي ار او ار. ياك؟ هنايا غادي نعاود الرسم لي كوردوني سفيريك بكل بساطة. هما هذا هو لو بوين ام، هذا ار، هذا تيتا. ما تنساش بلي انه راه ماشي بالضروري انني نرسم اون سفير. كاين في دي بوكان في دي ليفر لي كاع ما تلقى رسم ليك اون سفير. دونك هادو هما لي كوردوني سفيريك بكل بساطة. نقدر نرسم هنايا اوسي لي كوردوني سيلندريك. هذا هو دونك اون افي هذا كذلك هو لي غادي يهمني عافاك بلاتي عافاك نزيد هنايا او ار فوالا ونزيد هنايا او تيتا ونزيد هنايا اورو راه ما بيربونديكولير لا مع او ار لا مع او تيتا. وهنايا نجي او زد مثلا في شي قنت هنايا اللي غادي يهمني هي هاد لابارتي هادي اللي فيها اورو وفيها او ار وفيها او تيتا وفيها هكا. يعني خاصك عافاك تصور معايا مزيان. شوف انا غادي نرسم هاد الشي في لو بلان. دونك اول حاجه بشويه علينا. شوف غادي نرسم كا او لا او زد هو هذا ياك. او زد هو هذا. هذا اش يكون؟ هذا اش يكون؟ هذا او ار. وشنو هو لونغ اللي ما بيناتهم؟ لونغ اللي ما بيناتهم هو تيتا. يعني هادشي راه في البلان، رسمته في البلان. تنعرف بلي انه او تيتا بيربونديكولير ا او ار. يعني بلا ما نفكر بلا ما نحاول نتخيل الحاجه كيف غادي تكون، تنعرف بلي انه او تيتا بيربونديكولير مع او ار. يعني هذا هو او تيتا. وتنعرف بلي انه اورو بيربونديكولير مع او زد. يعني هذا هو اورو. عافاك الا بغيتي تعرف علاش بيربونديكولير يكفي انك تشوف لي كوردوني سيلندريك. هنا انا رسمت هاد لو كا. دونك هذا هو تيتا. تنتمنى ان هذا الشيء مفهوم. دابا غادي نعطي ليكسبرسيون دو او ار اون فونكسيون. غادي ندير اون افي الاسقاط في اورو وفي او زد. اشنا هو الاسقاط؟ الاسقاط هو لو برودوي سكالير. لا بروجيكسيون سي لو برودوي سكالير. دونك انا فاش ندير او ار سكالير باغ اكزومبل او زد فكيساوي لا نورم دو او ار في لا نورم دو او زد في الكوسينوس نتاع الزاويه اللي ما بين او ار و او زد اللي هي تيتا. لا نورم دو او ار تساوي واحد لانه سي ان فيكتور يونيتير. لا نورم دو او زد واحد. دونك يعطي كوسينوس تيتا. هاد كوسينوس تيتا اش كتعني؟ هادي هي لا كومبوزونت نتاع او ار في هاد زد suivant EZ. C'est la composante suivant EZ. Donc ER تكتب cos θ suivant EZ بدا زائد une autre composante suivant euro. هاديك l'autre composante إلا بغيتها غادي ندير le produit scalaire. Donc غادي ندير ER scalaire euro
كيساوي لا نورم دو او ار في لا نورم دو اورو في كوسينوس نتاع الزاويه اللي ما بيناتهم. كوسينوس نتاع الزاويه اللي ما بيناتهم هي بكل بساطه اش تكون هاد الزاويه، اش تكون هاد الزاويه اون فونكسيون دو تيتا. اش تكون هاد الزاويه كلها؟ هادي هي بي سور دو. دونك هاد الزاويه هي بي سور دو ولكن حيد منها تيتا، دونك سي بي سور دو موان تيتا. واش كيساوي بي سور دو موان تيتا؟ كوس بي سور دو ناقص اي زاويه كيساوي سينوس ديك الزاويه. دونك هذا كيساوي سينوس تيتا. دونك او ار قلنا هذا راه واحد وهذا راه واحد، دونك يعطيني سينوس تيتا. دونك هادي لقيت لا كومبوزونت سويفون هذا لا كومبوزونت في هذا كومبوزونت سويفون اورو تاع او ار، دونك هي سينوس تيتا. نتمنى ان هذا الشيء مفهوم. كاينه واحد الطريقه اخرى اللي هي بلا ما دير هاد لو برودوي سكالير. اكيد تديرو ولكن بلا ما تفكر، راه تديرو ولكن كاين واحد الريفلكس. الا كنتي مولف هاد الشيء كيوليك يكون واحد الريفلكس. اشنو هو هاد الريفلكس؟ هاد الريفلكس هو بكل بساطه ياك هنا بين هاد الزاويه تيتا ياك هادي هي لا بروجيكسيون اللي بغيت. كيف عامله هاد البروجيكسيون؟ ياك محاجيه مع تيتا ياك محاجيه حداه محاجيه معاه الي adjacente oui adjacente يعني l'adjacent هو الكوسينوس، يعني اوتوماتيكمون كوسينوس تيتا اوتوماتيكمون تنعرف بلي انه الزاويه تيتا كاينه كذلك هنايا. وانا بغيت هاد لوتر كومبوزونت كي دايره ياك اوبوزي وبما انها اوبوزي فغادي يعطي السينوس. وعلاش بالضبط بلوس؟ باسكو غادي مع نفس لو سونس. يعني بالنسبه نقدر نعطي ليكسبرسيون تاع او تيتا. عافاك حاول تعطيها. شوف كيف داير هذا، كيف بغيت هاد لا كومبوزونت وبغيت هاد لوتر كومبوزونت وهذا هو تيتا. هاد لا كومبوزونت كيف عامله ياك محاجيه يعني غادي يعطي الكوسينوس تيتا سيفون اورو. هاد لا كومبوزونت كيف عامله ياك مقابله معاه وما غاديش في نفس لو سونس لانه او زد شوف فين داير هنا شوف فين غادي، يعني غادي يعطي بكل بساطه ناقص سينوس تيتا او زد. بلا ما تفكر هادشي اللي طيح شتي سون بونسي، هادشي اللي طيح بلا ما تفكر، بلا ما تحاول تبقى تفكر بزاف ولا فهمتي؟ ما كاينش التفكير بزاف. ما تنساش بلي انه او زد نقدر كذلك نرمز ليه بك. يعني هادشي اللي كاين. يعني انا اش لقيت بدا ليكسبرسيون تاعت او ار. بلاتي نقول لك واحد المساله بالنسبه لهاد لو كان تاع لي كومبوزونت، راه علاش عطاني كوسينوس تيتا بالضبط؟ لانه لا نورم تاع او ار كتساوي 1 ولا نورم دو او زد كتساوي 1. لو كانت لا نورم دو ار كتساوي مثلا 2 خاصني ندير هنايا 2. لا كانت لا نورم دو او زد كتساوي 2 وهادي 2 خاصني ندير 2 هي 4، يعني 4 كوس تيتا. انا علاش بالضبط كوس تيتا وعلاش بالضبط سين تيتا وعلاش هادشي؟ لانه سو سون دي فيكتور يونيتير. الله يرحم ليك الوالدين، حاول باش تفهم هادشي. هنا هادشي كل ما كاين، يعني قلنا او ام كتساوي ار او ار ياك، واش تساوي كذلك قلنا بلي انه او ار كيساوي هنايا او ار سي كوس تيتا او زد بلس سين تيتا اورو. دونك غادي ندير هنايا ار كوسينوس تيتا او زد بلس سينوس تيتا اورو. بيان، نقدروا نلاحظوا ملاحظه اخرى الى رجعنا لواحد الدرس عافاك يمكن لك تشوفوا دابا اللي هو لا ريلاسيون انتر لي كوردوني كارتيزيان اي سيلندريك. اش شفنا في هذاك الدرس؟ شفنا بلي انه اورو كيساوي كوس في كوس في
cosinus phi h cosinus phi i plus sinus phi j. دونك وهنايا ما تنساش بلي انه عندي هنايا اورو. دونك هذاك او ام اللي كيساوي ار او ار اللي كيساوي ار كوسينوس تيتا او زد زائد سينوس تيتا اورو كيساوي ار كوس تيتا او زد plus sinus θ facteur de cos phi i plus sinus phi j. Donc c'est exactement r cos θ z plus sinus θ cosinus phi i plus sinus θ sinus phi j. ez قلنا هو هكا. دونك غادي نكتب لأنه سي r sinus θ cos sinus phi i plus sinus θ sinus phi j plus cosinus θ k. Donc finalement كيساوي r sinus θ cosinus phi i plus r sinus θ sinus phi j plus r cosinus θ k. Ou en utilisant le fait que ρ est égal à r sinus θ. على فكرة شرحنا في الدرس sur les coordonnées sphériques. يكفي انك عافاك تكون شايف الدروس كاملين وتفهم المسائل مزيان اللي شفنا فيهم باش تفهم هادشي. دونك ρ سي r sinus θ قلنا. دونك OM كيساوي غو كوسينوس في. يكفي انني نعوض فين ما شفت ار سينوس ثيتا نعوضها بغو. دونك غو كوسينوس في اي بلس غو سينوس في جي. فوالا فوالا. وهذا خليه كيف ما كان ار كوس ثيتا ك. هاد ار كوسينوس ثيتا غادي نشوفو شحال كتساوي. هذا هو ار وهذا هو ثيتا. ما تنساش بلي انه هذا هو زد. دونك الكوسينوس ثيتا اش كيساوي؟ كيساوي l'adjacent sur l'hypoténuse. دونك زد سي ار كوسينوس ثيتا. فينالمون ما تنساش بلي انه هذا هو زد. هذا دابخي الدرس اللي من قبل اللي كيتكلم على لا ريلاسيون اونتر كوردوني كارتيزيان سيلندريك. هذا كيساوي بكل بساطة y وهذا بكل بساطة كيساوي x. دونك فينالمون اش كنلقى؟ كنلقى بلي انه او ام كيساوي اكس اي بلس y جي بلس زد ك. وهنايا اش كيبان ليا؟ كيبان ليا واحد شويه، كيبان ليا لا بوتي دي مات. دونك لا بوتي دي ماتيماتيك un petit peu. يعني في الاخر كنلقى بلي انه او ام فريمون جو بو اوسي ليكسبريمي اون كوردوني كارتيزيان ابتداء من لي كوردوني سفيريك. دونك بينت فريمون كو او ام اللي كيساوي ار ار كيساوي اكس اي بلس y جي بلس زد ك. دونك هنايا سا سي فريمون لا بوتي دي مات. هادشي جمال الرياضيات. هادشي اش باقي ليا؟ باقي ليا نعطي مثلا دوطخ اكسبرسيون. نجي هنايا نعطيهم، ما كاين بس دوطخ اكسبرسيون نعطيهم. اش قلنا؟ او ار اتفقنا بلي انه او ار سي سينوس تيتا اورو بلس كوسينوس تيتا ك. اتفقنا راه بحال كتبناها عافاك، بحال كتبناها هنايا في واحد البلاصه. فين كتبناها؟ فينا هي؟ لانه قلنا زد هو هكا ياك. دونك هذا نقدر نعطيه اون اوتر اكسبرسيون او لا. اش قلنا كانه اكس سي رو كوسينوس في اللي كيساوي كذلك ار سينوس تيتا
cosinus phi y c'est roue sinus θ sinus phi اسمح لي اللي كيساوي r sinus θ sinus phi لأنه رو هو r sin θ و رو هو r sin θ و z خلاه في التقارات يبقى r cos θ. دونك er اش كيساوي er c'est tout simplement sinus θ. لا دونك هادشي كاين هادشي بوحدو فوالا. دونك الصراحة ما نستعملش انا هاد ليكسبرسيون بور دوني هادشي. دونك je vais donner tout simplement er في la base cartésienne. في la base cartésienne c'est sinus θ cosinus phi i plus sinus θ sinus phi j plus cosinus θ k. استعملت le fait que euro c'est cosinus phi i plus sinus phi j. هادشي اللي استعملت. بالنسبة ل θ كيف ما شرحنا قبل في الصفحة اللي قبل c'est cosinus θ euro moins sinus θ k. Donc en utilisant le fait que euro c'est exactement ça, نقدر نعطي l'expression تاع θ في les coordonnées cartésiennes. Donc ça va donner cosinus θ cosinus phi i plus cosinus θ sinus phi j moins sinus θ k. نتا عافاك خاصك تحاول تفهم المغزى من هذا الشيء. Le fait de donner en effet l'expression نتاع هاد OM par exemple. شوف en coordonnées sphériques كيف سهل. C'est tout simplement RER. ولكن quand je passe aux coordonnées cartésiennes شوف كيف كيولي عندي هنايا الروينة السين تيتا كوس في ان autre angle. هذاك الشيء كتير بزاف. alors que هادشي كله هو ça se réduit en coordonnées sphériques par tout simplement RER qui est très très simple. شوف هاد les vecteurs. Un vecteur qui s'écrit tout simplement bon θ شوف en cartésienne qu'est-ce que ça devient. شوف l'autre en cartésien en coordonnées cartésiennes اش كيولي. يعني هاد الشيء كل ما كيهم هاد لابارتي سور لي coordonnées sphériques من بعد غادي نشوفو ان شاء الله واحد لي remarques qui sont vraiment très très importantes.